السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. قناة اليوم غادي نتكلموا على الوباء وراهي يزيد ينقص يزيد ينقص. حنا لهنا في مستغانم ان شاء الله بربي كما يقول لك اطباء، الناس راهم متحكمين في هذا الوباء، مكاش كما نقولوا حنا مكاش حالة وفاة ولا حالة الوباء يزيد ولا، الحمد لله يا ربي. وين نتمناو ان شاء الله بربي في هذه الولايات اللي غادي نذكرهم تكون الحيطة والحذر، ما هي سهلة، تكون الحيطة والحذر. وين شفنا كيفاش غادي الى خرج العنب بالك وحنا ما نخرجوش، يدخل العنب ويخرج العنب وحنا ما نخرجوش، هانعلو الشيطان، كل واحد يقعد في داره، اخرجوا في وقت الحاجة. سبحان الله، هذه قضية تخصك انت تكون مسؤول على روحك، انت تكون مسؤول على روحك. انت كل دار يديروا لها بوليسي، كل دار يديروا لها بوليسي. اسا كونك انت كاين اللي في دارو لداخل، كاين اللي في داره وولدو راه برا، ولادو برا هو لداخل، ومن بعد يخرج برا يقول لهم انا والله ماني نخرج، بصح ولادك راهم يخرجوا، مرتك مور الفطور تروح تقصر عند صاحبتها، ها انت راك داخل في الدار، ها انت راك عساس في الدار، الدراري يخرجوا والمراة تخرج وانت تبقى عساس في الدار، شكون اللي غادي يقعد عساس؟ ها انت غادي تقعد عساس، ومن بعد تخرج الصباح الماك والله ما راني نخرج، يا بصح راهم يخرجوا، واه قاعد تطبطب عليا. كان اللي شناها ما راهم يصوروا فيهم، هو يجيب مرته ويدخلها تدخل للحانوت، ومن الحانوت يبلع ويقعد عساس بلا ما تحس، تدي وتوصل، تجيب وتدي بلا ما تحس. وين غادي نتكلموا على توزيع الحالات المؤكدة بفيروس كورونا في الجزائر على حسب الولايات، وين يوم الخميس 7 ماي 2020، وين نقل عن موقع وزارة الصحة. وين بليدة 880، 15 حالة جديدة، واحدة حالة وفاة اليوم. الجزائر العاصمة 602، 39 حالة جديدة. وهران 298، 12 حالة جديدة. عين الدفلة 254، 17 حالة جديدة. سطيف 248، 5 حالات جديدة. قسنطينة 233، 12 حالة جديدة. تيبا شوف عين الدفلة وين راهي، عين الدفلة على بالك هي اللي راهي زعما زيادة فيها بزاف، راك تشوف كيفاش؟ لا ماشي عين الدفلة، واه عين الدفلة هي الزيادة فيها بزاف. تيبازا 193، 5 حالات جديدة وواحدة حالة وفاة اليوم. برج بوعريريج 171، 4 حالات جديدة وحالة وفاة اليوم. بجاية 151، 2 حالات وفاة اليوم. تلمسان 148 حالة، 12 حالة جديدة. مدية 124، 3 حالات جديدة. ورقلة 115 حالة، واحد حالة وين واحد حالة في وفاة اليوم في ورقلة. تيارت 112، 4 حالات جديدة. تيزي وزو 111، 2 حالات جديدة. أم البواقي 102، 3 حالات جديدة. عنابة 92، 4 حالات جديدة. جلفة 81، 1 حالة جديدة. غرداية 78، بالسكرة 73، 4 حالات جديدة. معسكر 71، 7 حالات جديدة. بشار 69، باتنا 64 و6 حالات جديدة. عين تيموشنت 60، 9 حالات جديدة. مستغانم 60، سكيكدا 60، شلف 59، 4 حالات جديدة. سيدي بلعباس 59، 2 حالات جديدة. بومرداس 56، 3 حالات جديدة. تيسمسيلت 55، وحدة حالة جديدة، أدرار 52، خنشلة 49، زوج حالات جديدة، جيجل 48، الوادي 48 زوج حالات، 46 زوج حالات جديدة، لغواط 42 واحد حالات جديدة، تبسة 37، غليزان 37 وواحدة حالة جديدة، البويرة 32، قالمة 30، مسيلة 29، ميلة 21، سوق هراس 20، الطارف 19 واحدة حالة جديدة، النعامة 15 ربع حالات جديدة، تندوف 9، البيض 7، سعيدة 5، تمراس 3، إليزي 2. يعني هذو اللي حسب هذه منقولة حسب وزارة الصحة، حسب توزيع حالات مؤكدة بفيروس كورونا في الجزائر على حسب الولايات يوم الخميس 7 ماي، وين منقولة من موقع وزارة الصحة. حسب لنا حنايا كيما هكا يا جماعة، والله العظيم دخل الديناب وغادي يخرج الديناب وما خرجناش، غادي يدخل الباكور وما نخرجوش، غادي يدخل المشماش والخوخ، الدلاع دخل، البطيخ دخل وما غاديش نخرجوا، غادي يدخل العنب، يدخل ويخرج العنب وما نخرجوش. حنا رانا باغيين هاد الصوالح، حنا رانا باغيينها. اما لا يا جماعة، كل واحد يكون مسؤول على العائلة تاعه، وتكون مسؤول على روحك. غادي تمرض انت، غادي غير انت تحس بالمرض، غادي ما يهمك، غادي ما تستهم، ما كاش اللي يستهم منك، حدهم يحطوك. راهم ربعه يقولوا دير خمسة، راهي ساطر، راهي ساطر له. تموت يقولوا دير وحده حاله، كاش غير انت المغبون وغابن داركم. انا نقولها لكم، هذاك انت يا ماكليت لا خفاش، ماكليت فار، ماكليت طوبة ويقلبك المرض مناه. الغباء تما كالي غباء، راك كالي حمار، كالي كابويا، ندخلك مليح مرة في راسك، راك كالي حمار وذاك الحمار كالي كابويا. وانا نقول لك هذه حقيقة، هذه شوف كاينه هذه العشبه هذه، شوف كيف دايرها، هاي هذه سموها عشبه تغريس، نبته تغريس، يقولوا لها نبته تغريس. هذه هاي راك تشوف فيها، هذه انايا فيا الاخر، راسي كاع العام يساطر، راسي كاع العام نضحك، مريض فرحان، مريض كاع العام، دينار في راسي. هذه اللي تكالميني، ما كان لا cachet لا هذه كل اللي باريستامول 1000. هذه تحرقها كيما هكا، اجي تشوف نوريكم صدق عليا. هذه ها هذه تحرقها وخلي الدخان تاعها، شم الدخان تاعها. والله العظيم كل الشغل راك ضارب لا 1000. سقسي مجرب، انا فايق نعتوها لي، خليها تبخر، خليها في راسك. كلي خير ما تضرب cachet تضرك في l'estomac ولا تضرك منه ولا تضر. انا شوف مي راه راسي يساطر درتها، هيا تقعد تبخر وحدها، بخر خليها تطلع لك بخور يطلع راسك. صدق عليا يا حمد ديني الاخر، تريح تريح تريح. اي اتهلاو في رواحكم وخرجوا في وقت الحاجة. انا نقول هذه اسمها نبتة الغريس. هاي لا شو كي داير، خير من ال cachet، خير من الباريستامول على 1000 خطره. سهلة، طب تحرقها وخليها تبخر وحدها. انا راني مجربها. هاي تهلاو في رواحكم. اي زاتشي تاع la FAF، زاتشي تاع la FAF اللي زاتشي يدي 1000 هكتار، يدي 1000 هكتار. الرشا وام الزبوج، الرشا وام الزبوج، الرشايقه هذه. يعني راها الاولى وطنيا في انتاج البصل، والاولى وطنيا في انتاج الثوم، وعندها مكانه مرموقة في انتاج البطاطا وخيرات ربي. ها هم وين يجوا الدولار ويبيعوها 1000 هكتار لزطشي فيه، ويبيعوها 1000 هكتار لزطشي، يجوا الدولار ويبيعوها 1000 هكتار لزطشي فيه.